يعني هاي الشبيحه شو شبيحة جايين تعملوا النظام. عندنا عمي؟ الشبيحه شو جاي تعملوا عندنا؟ شبيحة يعني النظام. تركنا لكم البلد باللي فيها بسوريا، شو جاي تسوي عندنا؟ شو بدك في؟ جاي لعندي؟ شو جاي تسوي عندنا؟ جاي هون؟ عندي، جاي لعندك. تركنا لك البلد والاسد النظام. باللي فيه، سرايا عليك وعلى الاسد تبعك، ولا بتمد ايدك، ما بتمد ايدك. هاي هاي. ما تغلط. تحكي عم لسانك. يصور، عم يحكي اللي بده اياه. شبيح. سرايا عليك لحالك، سرايا عليك على الشبيح، شبيح. شبيح النظام. خرايا عليكم وعلى الاسد، يلعن أبوكم. خرايا عليك وعلى الاسد، عليك وعلى الاسد، عليك وعلى الاسد. هوك حيوان. كلاب، تركنا لكم البلد باللي فيه. اي والله يا خنازير، شبيحة النظام، لعن ابوك ابو الاسد. شو جاي يعرس عند ربي هون؟ طبعا الشبيح وسام جنيد جاي لهون على المانيا، على فرانكفورت، بضيافه جماعة السيد حسن. عملوا لي فيها مراجل صاروا، قال جاي لعندي. خرايا عليك وعليهم عمي، اكيد رح تشوف هذا الفيديو، وخرايا عليك وعلى الحزب تبعك، وخرايا على كل واحد من هالشكل، وخرايا على كل شبيح، ورح نضل ندعسكم وين ما نشوفكم ونجلدكم يا كلاب. رح نضل ندعسكم وين ما نشوفكم. احنا اولاد سوريا، واحنا اللي رح نضل لسوريا، وانتم عبارة عن شبيحة اولاد كلب، وراح تندعسوا بالصرامي. اول عن اخر راح يروح الحزب تبعكم، وراح يروح بشار الاسد تبعكم. والله العظيم ما راح نرحمكم يا اولاد الكلب.